لا، مشاهدي فضائي سوريا بدهم يعرفوا. في النهار كنت أتكلم وأنظر إلى الشمس، فكنت أرى صورة قائدي وسيدي المجاهد الأول بشار حافظ أسد. كله أولا أن يعرف عدو العالم، وعلى من يدعم أعداء العالم. شباب أنا كل ما أكون زهقان بفوت بتفرج عليهم. جيش أبو شحاطة بمعنى الكلمة. لا، هذا مو جيش أبو شحاطة، يعني هذا اللقب كبير عليه. هذا لازم، يعني أنا ما بعرف كان نحن فعلا عندنا جيش. يعني اليوم أنا أحد المؤيدين اللي لا زالوا لحد الآن مؤيدين، والله إسرائيل روحت لنا كل شيء، معدات للجيش السوري روحت. أنت كان عندك جيش؟ أنت كان عندك عبارة عن مسرح. يعني خلال 14 سنة ما قدرتوا تحافظوا على، وكنتوا شاحطين روسيا. حتى روسيا شو قال لكم؟ يعني امبارح هذا وزير خارجية تبع روسيا قال والله يا معلم يعني نظام فاشل، حاولنا نحييه، حاولنا ما خرج، فاشل فاشل. يعني ما بعرف انتم المؤيدين على شو لسه بتأيدوا؟ على شو مؤيدين له؟ شو الذكرى الحلوة؟ كنتوا عايشين بأمان؟ يعني قبل الثورة السورية انتم كنتوا عايشين بأمان؟ كانت أموركم طيبة؟ ها؟ يعني كنتوا يفوت ينضحك عليكم بشي فرع أو بشي هاي تدفعوا، ودائما قاعدين عم تزقوا في الدولة، آخر شيء لكم أهلين أبو فلان، والله أنت صاحبنا، أنت صديقنا، طز طز زين إذا أنت ما ضحكي لهم. ولا الثاني هذا باسم ياخور صبي الحمام طلع تبع ماهر الأسد، زعلان عليه هلا. يعني أنا ما بعرف التركيبة اللي موجودة عندنا كانت بسوريا، والله سوريا كان الله ممشيها بشرفي هاي النمر، الله ممشيها والله بده يرقف في حال.